الابتلاء مش بيروح؟ وليه انا لسه الدنيا بتضيق؟ ما هي لازم كده عشان يجي النور قوي جدا. عارفه اما تضيق وتتخنقي قوي قوي قوي، وبعد كده تلاقي النور. الحمد لله يا رب، لك الحمد يا رب، والله يا رب ده انت رب طيب، والله يا رب سبحانك، ده انا اللي كنت مش فاهمه الحكمه من الامر، والله لك الحمد. ليه؟ لما بيعدي الابتلاء، يا ده كان والله كان سهل، طب بس يا رب المره الجايه والله هنجح. طب ما انت قدامك فرصه تنجحي، والله قدامك فرصه تنجح. احنا في الدنيا مختبرين، احنا في الدنيا دي دار اختبار ودار الابتلاء دي. ليه؟ عشان يربيكي. اتعلمت خلاص والله، تبت وفهمت اتعلمت وتربيت. يربيكي فتصبري وترضي فيعليكي ويجتبيكي ويعطيكي ويرضيكي هو سبحانه. شوفي جمال جدا. اصحاب الابتلاءات يتمنوا ان في الدنيا ما يبقاش عايشين في معافاه اصلا. يقول لك يا ريتنا ما خدناش اي حاجه في الدنيا، يبقى اقول لك عشان ناخد ثواب الامر ده. في حاجه تانية، ساعه لما تنجحي فيه، ما يفعل الله بعد بكم ان شكرتم. وعمري ما هشكر يا نور الا اذا شفت النعمه، وعمري ما هشوف النعمه وانا شايفه ان ده ابتلاء ودي نقمه. هو خير، انا مش فاهمه، انا عارفه ان ده حاجه صعبه، انا مش فاهمه، بس انا عارفه ان ده الخير. كل الشواهد وكل اللي حواليا يقولوا ده شر، ده كذا، حرام عليكم، وعملتوا كذا، وضيعتوا العيال، وضيعتوا قراراتكم. قولوا اللي انتوا عايزين تقولوه، بس انا قلبي من جوايا انا واثقه فيك يا رب. صح ولا لا يا نور؟ بتحبيه ولا لا؟ واثقه فيك جدا، مصدقاه والله يا رب، مصدقاه. انا عيط دلوقتي والله يا رب مصدقينك، والله يا رب مصدقينك ومصدقين وعدك وواثقين في موعودك، بس احنا قلب ضعيف في عنا. طب صبرنا، طب رضينا، طب يا رب عديها، طب رب بفكرني باللحظات دي وهتفتكريها، وبكره افكرك، وبكره تقولي هلا سمير قالت. لما تيجي وربنا يمن عليكي بفرج الابتلاء كده، اديك هديه بقى، هديه جميله جدا يا نور. عايزه يغفر ذنبك ويكفى همك؟ انا عايزه الهم يروح. اكثري من الصلاه على رسول الله عليه الصلاه والسلام. انا بقول سحر حاجه كده، طبعا سوره البقره ده اساسي. واكثري من الصلاه على رسول الله يغفر ذنبك ويكفى همك. هاتي بقى بايه؟ طبعا يعني لم يرد على الرسول صلى الله عليه وسلم الصيغه ولا قصدي عدد، ولكن هاتي يا بنتي بالالفات، ما انت قاعده فاضيه.